فهمتي؟ ما غنسدش. دابا شنو علاش ما هادشي غنسدش. كامل؟ طلع ليا كلشي خرايه. غتجمع حوايجك وسير عندها. يلا، ما غنسد حتى زبره. العام اللي جا انايا الحرب، العام اللي جا محاربه، العام اللي جا محاربه، العام اللي جا الحرب، العام اللي جا عاطياني جورج وسوف. منك لولدك. ما تجبديش يا ولدي، ما تجبديش ليا ولدي، ولدي ما تجبديش، اسرتي ما تجبديهاش، لان اسرتي ما كيديروش هكا لولادهم، فهمتي؟ لما مولفه كتشوهي ولادك، انا ما عندناش حنا هادشي في الاسرة ديالنا. نجي عندك، اش غنجي عندك ندير؟ واش من نيتك نجي عندك انايا مدام؟ واش تي من نيتك انا نجي عندك؟ صافي مالك؟ راه كون شتي دارنا في واتزم تخري تحتك. وما مالك؟ انا نقول كنصرف لك. طبون امك. صافي مالك؟ مالك؟ مش صافي صافي، حيد هاد القلاوي هنا. يلا سير، انا نوريك، انا نوريك. عرفتي اش دير؟ غتنوض خرج دابا علاش عليا هادشي؟ برا. دابا علاش هادشي مالك؟ خرج عليا برا. علاش هادشي كامل؟ علاش؟ خرج عليا علاش برا. هادشي كامل؟ خرج عليا برا. ولدي ما تجبدوش يا ولدي، كلشي تا لولدي. لا كانت هي كتهضر في ولدها، انا ما نهضرش على ولدي، انا ما كنهضرش على ولادي. انا ولادي نطلع بيهم ما نهبطش بيهم. دابا واش جبدات لك ولدي؟ جبدت ليا ولدي، ما تجبدش يا ولادي، كلشي تا لولادي. يجبد ليا شي واحد ولادي نحي امهم من الارض. ما تجبدش ليا ولدي منك ليا من. شوف، غنقول لك جوج كلمات، خليني ندير ال live، فهمتي؟ خليني ندير ال live. شوف، جبدت ليا ولادي، جبدت ليا امي، امي مسكينه ميته في قبرها، جبدتها، جبدت ليا خواتاتي ما كتعرفهمش، عائلتي ما عندها حتى علاقة بالسوشيال ميديا، عائلتي ما عندها حتى علاقة بالسوشيال ميديا، عائلتي ما راضينش بهذا الزواج، عائلتي قالوا لي دليتينا وطيحتي لينا راسنا لتحت، ما راضينش بهاد العائلة وما راضينش بهاد الزواج، وانا مضحيه معاك وجاية ساكنة في التمسنه على ودك باش نديك الطاليان، وهي كتضرب ليا في ولادي وكتضرب ليا في عائلتي وكتشوه فيا. علاش؟ صابت الناس، محبة الناس ليا، شافت الدعم عندي غتسطى ويخرج لها العقل، عقل غيخرج. ودابا خويا الله يرحمك الوالدين، سير ضرب دويره، خليني ندير live ي. حيدي غير ال live. لا، خليني ندير live. وحيدي غير ال live. خليني ندير live. حيدي غير ال live، وحيدي غير ال live، انا نمسك على راسي. وشوف نزار، وجبدت لي امي، امي مسكينه في القبر، قبر تخلي ميمتي في القبر، ناعسه في القبرها، تخلي امي في قبرها. امي اش دارت ليها باش تجبدها؟ امي ملي كنت انا، امي ملي كنت انا، ملي كانت امي حيه ما كنتش انا في السوشيال ميديا، ما كنتش داخله للسوشيال ميديا ملي كانت امي حيه. امي انا مرضية ميمتي وكتمهم. عائلتك قتلاتني. ما فهميني مالك. عائلتك قتلاتني. طالع، ما بغيتش انا نزيد عليك، طالع غير فهميني. دابا اش من ال live شفتي؟ انا راه ما مولفاش بالدل. دابا علاش درتي؟ لا كانوا ما مولفين بالدل، انا ما مولفاش به. شوف، راه فهمتي؟ كتحاسب على انا شوف غير شدوها عليك. نزار، كتعطيني شي حاجة نزار؟ ها؟ لا. كتعطيني شي فلوس؟ لا. كتعطيني تتكسيني؟ لا. كتصبطيني؟ لا. كتعطيني حقي كاملة؟ لا. لا. اذا اش بغات هاد المراة؟ حنا ما كنرضاوش الدل في بعضياتنا. الا كانت هي تتسب ولادها، حنا ما كنسبوش ولادنا. واش جبدات لك هي ولدك؟ جبدات لي ولدي. جبدات لك امك؟ اه، جبدات لي راه غير امي. كيكذبوا عليك. لا، جبدات لي امي وجبدات واش لي ولادي بعينك؟ وجبدات لي واش عائلتي. بعينك؟ وسمعت بودني، سمعت بودني في ال live. ما عرفتش. راه ماشي ضاربه فيك انت تتشوه في ولدها.